صعيب وكارثي انك ما تنعسيش مزيان حيت مجوجه بشخار وباغيك تنعسي حداه. ديجا اولا جيسبر كو في هاد لا جينيراسيون اللي طالعه اللي باغي ينوض يتزوج كله بيتو ما بين الشخير والحزاق. لماذا نحن هنا؟ اش درت من ذنب في الكره الارضيه باش الليل كله مرة طلع معاك الفوقه ديال شي حزقه وعاد خور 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 طوز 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 خور؟ علاش كتقبلوا على هادشي؟ الحب زعما الحب ماشي هو تقبلي انك تباتي الليل كله تتقفزي. والنعاس من الاحتياجات الاساسيه والضروريات اللي زيد خويا راه غير سيما ما كتنعسيش مزيان كتولي ضروري تزقي. لا مجوجه خصنا نعسو في بيت واحد كله بيت الله يخليكم. راه ما يمكنش بنادم خاصو ينوض الغد الليل يخدم حيت دابا الانفلاسيون الوقت غلات بغيتي تعيشي مزيان خاصو الكوبل بجوج يكونوا خدامين تنوضي تخدمي وتكوني منتجه وتيدير كله تتقفزي حيت حكا مجوجه جلام غنعس حداه. عبر العصور العائلات الكبار والعريقه والملوك كلهم الجناح ديالو عائلات فاس في الرياضات الكبار كتكون عنده جوج ثلاثه العائلات اربعه العائلات كل واحد بيتها وعنده بيتو هو كيختار بيان سور في الغيبات ولا بعض المرات كيبقى في بيتو هو. C'est un truc de pauvre une bâtiment avec بيت واحد. سمح لي mais pourquoi je vais partager mon espace? C'est censé être un espace privé ديالي. J'ai envie de dormir dans mon lit فيه ريحتي فيه زوري وحمامي وانت تكون عندك لا ميم شوز ديالك.